سئل الإمام أحمد رحمه الله تعالى ورفع درجته عن الإخلاص في العلم كيف هو، والنية في العلم كيف هي، فقال الإمام أحمد: النية في العلم أن تنوي رفع الجهل عن نفسك. فقال: إن احتجت إلى أن أعلم، فقال: تنوي رفع الجهل عن نفسك ورفع الجهل عن غيرك. وهذا مقصد صحيح شرعي، لأن رسالة الأنبياء عليهم صلوات الله وسلامه كانت لرفع الجهل عن الناس ونفع الناس بالعلم بالوحي المطهر من عند الله جل وعلا. لهذا أوصي جميع المتعلمين أن تكون همتهم حين يتعلمون في أن يرفعوا الجهل عن أنفسهم، وإذا آنسوا من نفسهم رشدا وطلبوا علما لينفعوا به غيرهم، ولو كان ذلك الغير لو كانوا صغارا أو ضعفاء في العلم أو كانت حاجتهم قليلة جدا، لكن يشتركون في الحاجة إلى العلم، أن ينوي أيضا رفع الجهل عن غيره فيتخلص من القصد الدنيا في رغبه وتوجهه للعلم. ومن صابر نفسه وألزم نفسه بهذه النية فإنها لا مثل لها في تحصيل العلم بعد توفيق الله جل وعلا.